مرحبا يا شباب، هذا الفيديو مثل ما وعدناكم رح نتكلم عن الميكروفون كيف بيتم إعداده. ابقوا معنا كيف رح نضبط الميكروفون. أول شي رح أسجل مقطع صوتي بعدين بنكمل. من صغري وأنا شايل همي، من يوم ما ولدتني أمي، من صغري وأنا شايل همي، من يوم ما ولدتني أمي، لا دموعي بتنشف على خدي ولا حد يشكيله همي، لا دموعي بتنشف على خدي ولا حد يشكيله همي. يعني هيك بيكون الصوت. كيف بيتم الإعداد؟ راح أرجع أفتحه. أول شي الكابل، هذا هو كابل الميكروفون. عفوا إذا كان في تشويش شوي بالتصوير. وجنبا منه في balance، تعمل له هيك تعليه شوي قبل ما تعمل إعدادات من ال global. بعدين بتجي على ال global، عفوا، ضبط الميكروفون، ال FX 1 و2. فيك أول شي فيك تدخل هون وتختار الصوت اللي بدك إياه. هلأ عم بحكي في صدى، لكن هلأ راح. أيوة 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 أيوة. وهيك أنت فيك تختار أي صوت اللي بدك إياه حسب ما أنت بترغب. بنرجع بعدين بتجي ال FX 1، بختار، وهيك كمان كل هدول فيك تتحكم فيهم، كيف بدك مستوى الصوت يكون في صدى أو ما إلى ذلك. يعني هيك. أيوة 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 أيوة، ألو، test test. وهيك يعني فيك تقدر تختار حسب ما أنت بدك يكون مستوى الصوت أو الصدى للصوت. إذا بترجع بتروح على الثانية ال FX 2، كمان نفس الشي، بتضغطه بطلع هيك اللوحة وبتختار صوت المستوى اللي بدك إياه. هذا هو بالنسبة لل balance الميكروفون. بالإضافة طبعا فيك تدخل على ال global، تضغط، بتجي على ال mix stop، تدخل وتدخل من هون كمان. وفيك انت على حسب رغبتك تتحكم بمستوى الصوت، اي شي بدك اياه فيك تعليه او تخفض الصوت من خلال اللوحة هاي. وهيك يعني هاي هي تعدادات الميكروفون. بالإضافة لهالشي بتجي لهون كمان انت تقدر تعلي الصوت او تختار الصوت، توظف ال enable knobs للميكروفون، او يستخدم لأشياء تانية كمان. رح كمل شرح كيف نستخدم كمان لنوظف